ما تنجموش t'imaginer à quel point راني فرحان بواش درت. والله ما بغات. راني نسمع الاصوات تاع الحيوانات هنا. السلام عليكم جماعة، ان شاء الله تكونوا بخير، صحتكم لاباس. Bon، رانا عاودنا ولينا في مغامرة جديدة، في تجربه جديدة تاع تخييم. رانا exactement في ولاية تيسمسيلت، الحظيرة الوطنية هذه تاع ثنية الحد. بسم الله ما شاء الله. غادي منا نبدا معاكم l'aventure جديده، غادي vrai تستمتعوا معايا كيما غادي انا نتمتع. بسم الله ما شاء الله، c'est que le début. خوتي، غادي نسقسي واحد من سكان المنطقة هنايا على الطريق. اي صاحبي، ابي نسقسيك، اروح ابي نسقسيك، خاصني بلاصة calme، ما قريتنيش صح. اروح اروح، بيت ما قريتنيش اقل فيها صح. أنا رابي بلاي، صانع محتوى جزائري، نشارك معكم رحلات، مغامرات وتجارب تخييم، نشارك معكم خرجاتي ودخلاتي. هيا دير abonner باش يوصلك جديدي. Voilà خوتي، sac à dos جديد جبت معاه ثاني هذا الصباط هذا اللي وريته لكم déjà. و la tente تاعي ورا. إيه لا. بعد بحث عميق في هذه المنطقة قررنا باش نصبوا الخيام تاعنا في هذا المكان. الوقت كان 5 تاع العشية، الأرض كانت مفروشة بأوراق الشجر الدابلة والريح خفيفة تحرك الأغصان، شغل موسيقى هادئة، وفي وسط أشجار كبيرة وعالية اللي متواجدة في كل مكان في هذه الحظيرة. راني صبت الخيمة، بصح شايله ماشي هذه هي la position finale تاعها. غادي ن essayer نديرو cercle هنايا. ها هو ال camp، c'est bon. يوسف، شاك دير خويا؟ انا اسويكم في الاضواء الكشف. اضواء، ها الاضواء، شد اليمين. طالع. كيا انت الحس طالع الحس في البلاص. دوك اخوتي، انا رايح نحطبو، راهم شجره. Voilà، راني جايب المنشار. كما قلت لكم رانا متوغلين في الادغال، قريب تظلم علينا الظلمة ومازال ما حطبناش. خوتي، لقيت هذا شامبينيون. في الحقيقة بعد ما سقسيت واحد نطيبها مع الزيتون ولا لا؟ من الفطريات، قال لي تنجم تديه وطيبة وعادي جدا. خوتي، امنوا ولا قعدوا، ما لقيناش الحطب. غابه ما فيهاش حطب، تدخل لك في عقلك شغل ما بغيناش نخسروا نقطعوا كالشجره ولا camp بلا نار ما راحش كاع camp. نيشان خوتي، نيشان ولا راني غالط؟ ما لقيناش كاع وين نحطبوا، الحطب ما كانش. رانا طالعين فوق هنايا، سموها كوست نخدم. بعدين تقسمنا، équipe راحت من لهيه، équipe منا. رانا طالعين يا صاحبي، شنو نطيح. خوتي اللي كنتو تجو هنايا، شو كنتو ديروا بالحطب؟ تاكلوه؟ ها خلونا شوية حطب. بنت لي انايا هاد الشجرة نقطعها ونشعلها. كي تبالكم؟ بنت لي انا على هذيك نقطع منها، مانيش عارف. غادي ن essayer بالمنشار. خوتي، راني بديت نقطع في هذه، مانيش عارف، فشلتني والله لا فشلتني. ظلمت الظلمة حتى لوين شعلت الضوء. قالهاش بزاف. اوه اوه، قربت نصها. طيق الشطة، عندي نشعل الضوء نشوف الطريق parce que راها الظلمة. ثاني من جهة واحدة أخرى راه كاين الحيوانات، راني نسمع الأصوات تاع الحيوانات هنا في الطبيعة. جيب معاك المنشار، جيب. هضري خوتي، هذا كبيرة هذه تاع الليل. شوف في هذا المنشار، المنشار تاعي اللي جبته معايا، قاعد يضحكوا عليه، قاعد يقولوا لي قيسه دي قيس علينا الخردة. اما لي هذا هو اللي سلكنا وجاب لنا الحطب. خوتي، راكم تشوفوا الخرده اللي ها صاريه هنايا في la tente، خاصني نريقلها parce que كنت لاهي مع الحطب. إخوتي الكرام، لهذه الليلة سوف أطيب المرقة بالجلبان. راني جايب بصلة نقطعها شرائح، بطاطا نقطعها شلق شلق، زرودية كروطة نقطعها رونديلات، نخلي هذا يتقلى ومن بعد نزيد له الزرودية، بعد نزيد له اللحم les épices، ومن بعد نزيد له البطاطا شلق شلق، بعد نزيد له الجلبان، بعد نمرقها. نبداو بالبصلة قبل نقلعو قشور. اقسم بالله لاول مرة غادي نمرمط في حياتي. البصلة تتقطع، احنا ماناش في الويتي تاع يبكي كي يكون مقطع في البصله ولا خاطي. على طريقه الشيف هشام كوك. انا ماشي من عوادي الطلبة، بصح شايله والله لا خاصني شوية زيت. غادي نروح لقيت شوية زيت، غير شوية قد ما تاكل. الزهيره راها منا خوتي. خوتي وخوتي، دبرت لكم الزيت يا هضره اللي معايا، غادي تقلشوا، انا اللي يخرج معايا يتقلش منوني. خوتي، اقسم بالله انا ماني من الجور هذاك اللي يبغي الغنى في ال camping. We have fire, baby. نخلو الزيت يحمى خوتي ونقيسوا لها بصله. هذه ثاني نقوها نقطعوها، même هذه نقوها نقطعوها، وهذه ندسوها parce que جاتنا زياده. هذه مليحه، هذه راها بزاف، خير وبركه. الزيت راه بدا يحمى شويه، غادي نقيسو هاد البصله. راني زيدت لها النار باش تنقلى البصله. بانت لي خوتي كيما راه نزيد لها الزروديه كيما راها. ايه بلاص ما كانش. راني قطعت البطاطا، غادي نزيد نقطع اللحم، نقطع النص ديال النص نديرها مع الجلبان، وغدوه غادي ندير لكم الزيتون. راني درت les épices تاع الدجاج، درك نزيد نملحها شويه. غادي نمرق المحلو. لا ما كليناش غاية، شرينا غير سقاير. غلطه درتها دركا، مرقتها بالماء بارد شكلها. Comme vous voyez, mesdames et messieurs، راها تبقبق. غادي نزيد الجلبانه. يا درا خوتي، كيما دركا غادي نخليها طيب في خاطرها، طيب كاع غاية الغايه، عاود نص ساعة ولا au lieu باش نضيع الغاز حطيتها. تسلام عليك يا رسول الله، الى جا سيدنا محمد، الله مع الجاه العالي. خوتي فرويتي حاضرة. ها رضوان خونا غادي يعطينا الراي تاعه في المرميطه. ضربت شي؟ انا بلا ما نضرب بينها، اشوف شو تهدر على روحها. يا درا يا درا، كي راها عاقده. ايه تاع دار رحت شي، قولي شي، قول الصح بصح ما تكذبش. قانون ايه صاحبي صح. خوتي احكوا لي على المنظر هذا شحال شباب. ما ديروش على هادي parce que هادي خاطي هادي مع اي. اقسم بالله لا جميع واحد جا داق في ال camp هذا، خاطش بزاف جاو داقوا قالوا لي شباب بالبزاف. ما تنجموش t'imaginer à quel point راني فرحان بواش درت، parce que la première fois نمصر في حياتي وين في الطبيعه، بسم الله ما شاء الله. Donc هذا وين انهيت صلاة المفروضة. تنجموش تتصوروا الشعور تاعكم كي تصلوا وين في الطبيعة، في احب منطقة ليكم انتوما، شو البلاصة اللي تبغيها بزاف. كيما انايا البلاصة اللي نبغيها بزاف c'est que الطبيعة، تحس بلي راك قريب لربي بالبزاف، السجود يكون بحقه، الركوع بحقه، وهذه هي l'essentiel. حنايا مازال السهرة تاعنا راه عادة طويلة. غادي نمونتي صوالحي، نجيب المكسرات، غادي نلبس الفيستا parce que راه برد الحال. غادي دركا السهرة غادي تكون عند النار تاع المخيم برفقة كل انواع المكسرات. اي حاجة تاع مكسرات تجي في بالك راني شريتها. انا غلقتها وشبعت ودرت حشايه ودرت ال dessert مكسرات، وراني مريح هنا في كسموه انا وصاحبي هنايا. ايوا الشعب راه عاد بيقلي السردين، يجو يديرونجوني باش يقلوا السردين. السلطة في assiette ولا في هذه؟ كبده كبابي وعندهم المرقاز. خوتي ما كانش حشا كيما تاعي، ما تالي. الشبيبة هنايا راهم جايبينها في النار تاع المخيم، بسم الله ما شاء الله. خوتي اليوم ما اكتشفت حاجة باللي انا خاطيني كاع loup-garou، parce que انا ما نعرفش analyser، قعدت غير نشلامبي شغل accuser في واحدين كاع خاطيهم. L'essentiel راه 12، غادي بالك نطلع لها فيلم. انا عييت شوية وما راهم عادي نلعبوا. انا غادي نتكسر كما راكم تشوفوا، انا غادي ندخل في غادي نوريكم كي غادي ندخل. اوي اوي اوي، voilà كيما راكم تشوفوا راني دخلت في ال sac de couchage. غادي نتكسل نتفرج لها في هذه المنطقة. غادي نبدا واحد ال série هي عظيمة جدا اللي هي Prison Break. فايدة هي عن بعد بسلامة.